السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات، كنتمناكم تكونوا بخير وما ناقصكم خير. هذا النهار نتوما كتابعوني، اليوم غادي نصايب معكم la tarte au lait. تابعوا معايا. عندي ربع كاس ديال العنبه ديال السكر الصقيل، وهذا عندي شوية ديال بشور الليمون، وهذا عندي طريقات ديال الملحة، وهادو وعندي جوج كيسان ديال العلبة ديال الطحين، واحد جوج هادو ديال العنبه. يعني انا ما عنديش تاع العنبه بزاف، كنعبر بيهم. وعندي بيضة هي هادي، وعندي ربع كاس ديال الزيت ديال العنبه هو هذا، العجينة هو هاد المقادير اللي درنا. الا خصني غنزيد شوية معلقه ديال الماء. عندي جوج كيسان ديال الليمون، في جوج معالق ديال المايزينا والسكر. عاد غادي نحطو معاه، غادي نخلط. بسم الله، بيدي مبقاش ندير ال fouet. الا خصني شوية الطحين راه غنزيد شي شوية، ما خصنيش هو هذاك. ما كتعجنش بحال صابلي، غير كتلم ديال هادشي مزيان. نزيد واحد المعيقه ديال صغيرة ديال الماء، جوج معالق ديال الماء صغار. زدت جاتني العجينة شوية قاصحة. هي هذه العجينة كتكون بحال هكا قاصحة ما مطلوقه بزاف. هي هذه دابا غادي نديرها في واحد البلاستيكه، نخليها ترخف شوية، نرجع معاكم. انا رجعت معاكم. هي هذا تحت ليا شوية في الثلاجة. هي العجينة ديالنا هي هذه. الا بغيتو تعمرو عمرو بحال هكا بالمعلقه، تكون المعلقة لي بونبي بحال هكا عامرة، غتعبروا فيهم في الوحيدات. انا عندي هاد الوحيدات صغيورين. ما يكونوش رقاق بزاف، وما يكونوش غلاط، وما يكونوش خشان شوية. نديروهم بحال هكا كاملين، تنقادو هاد السنينات بحال هكا بحال هكا. من بعد نرجع معاكم. رجعت معاكم. الا درت له هكا درتهم مرتاحوا، كنثقبوهم بحال ما هكا كلهم نثقبهم، ونعقب نديرهم في فلات الخير المشاهدين. لازم حدايا مع الفطور ولا دفوع ولا شنو نتوما كتسمعوا فيه. انا غادي نثقبهم وغنخشيهم في الفران ونرجع نتلاقى معاكم. انا ملي رجعت معاكم اخوتي، ملي جبدناهم من الفران باقي سخان، هما هادو كيجيو على هاد الشكل محمرين بحال هكا. جبدناهم من الفران يجيو على هاد الشكل كاملين هكا محمرين بحال جبدناهم من الفران. دابا انا غادي نصاوب معاكم الكريمة. عندي كاس ديال العنبه ديال الليمون واحد، عندي جوج، عندي جوج معالق ديال السكر هنايا، وعندي قشرة ديال الليمون هي هذه، وعندي جوج معالق ديال مايزينا نشا الذرة، هادو جوج معالق. حتى نطيبهم ونرجع معاكم. انا رجعت معاكم. هذه هي الكريمة ديال الليمون والنشا الذرة، هي هذه اللي كنطيب فيها. هي هذه انا طيبتها. غنخليها واحد شوية حتى تبرد. تبرد شوية هاد الكريمة. هادي هي الكريمة ديال نشا الذرة. انا غادي نزوقهم بهاد bébé chocolat هذا. نزوقها بهم. هادي غادي شوية. كتسمى اقتصاديين la tartelette اقتصادية. حتى يبردوا شوية ان شاء الله، وغنزوقوهم بها bébé chocolat ونرجع معاكم. انا رجعت معاكم بعد ما بردوا ليا شوية، حيت bébé chocolat غيذوبوا. كنزوقوهم بهاد شوية ديال الشكلاط بحال هكا. الزواق اللي عندكم ديروا ماشي مشكل. انا تستنيت حتى باد ليا شوية الكريمة. وهذا هما طارطوليت اللي وجدت معاكم هذا النهار. كنتمناكم اللي ما مشاركش في القناة يشارك، الله يجازيكم بخير. بركوا على الزراس باش يلحقكم كل هو جديد من عندي. وهذا هو طارطوليت ديال اليوم. اللي وجدت معاكم هما هادو. انا ما كثرتش بزاف، هذا هو المقادير اللي درت. هادو هما tartelettes اللي وجدت معاكم هذا النهار، هما هادو. كنتمناكم تدخلوا عندي وتدعموني، ديروا لي like، الله يجازيكم بخير. هما هادو تيجيو زوينين. كنتمناكم تدخلوا عندي وتدعموني. السلام عليكم، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله نتلاقاو.